سأشارككم وصفتين لمكافحة الشيخوخة وتبييض البشرة لتبدين أقل من سنك الحقيقي ب20 سنة. إنه سر ياباني لمكافحة الشيخوخة مضاد للتجاعيد، الكلف والبقع، تصبغات البشرة وإسمرار الشمس. نبدأ الآن بالوصفة الأولى. حبة بطاطس نقشرها. البطاطس غنية بالنشا، غنية بالفيتامينات التي تزيل التجاعيد وتصفي البشرة. نغسل البطاطس ونهرسها في المبشرة اليدوية. بعد أن نصفي البطاطس نضيف لها القليل من بياض البيض. بياض البيض غني بالبروتين الذي يحتاجه الجلد ونسيج البشرة. نخلط بياض البيض جيدا قبل إضافته إلى عصير البطاطس. ثم نضيف القليل من بياض البيض إلى عصير البطاطس. نضيف ملعقة كبيرة من الزبادي الطبيعي، الياغورت الطبيعي. ونضيف ملعقة كبيرة من النشا، نشاء الذرة. نخلط جيدا. نطبق الماسك على الوجه والرقبة، جوانب العين، نتركه لمدة 20 دقيقة، ثم نزيل الماسك بالماء الفاتر ونعيد غسل الوجه بالماء البارد، ونقوم بترطيب البشرة بزيت اللوز أو زيت جوز الهند أو أحد الكريمات المرطبة الخاصة بالبشرة. نطبق هذا الماسك مرتين في الأسبوع، ويمكنكم استعماله 3 مرات. هذا الماسك يشد البشرة ويخلصك من التجاعيد باستعمال البطاطس والنشا، ويفتح لون الوجه الذي تعرض إلى الإسمرار بسبب التعرض لأشعة الشمس. هيا بنا لأشارككم الوصفة الثانية، وصفة بذور الكتان مع النشا المذهلة والمعجزة التي تشد الوجه وتجعل البشرة مشدودة وصافية. المكون الأول هو بذور الكتان، زريعة الكتان، بذر الكتان. ثلاث ملاعق كبيرة من بذور الكتان في إناء، وضيفي لها كوب ماء وضعيها تطبخ على نار قليلة حتى تصبح مثل الجال، وقومي بتصفيتها. تابعيني خطوة خطوة. دقيق النشا،
ملعقتين كبيرتين. أضيفي له ملعقتين كبيرتين من مسحوق الأرز. مقدار ملعقتين كبيرتين من مسحوق الأرز مع ملعقتين كبيرتين من مسحوق النشا. ضيفي له الماء واطبخيه على نار قليلة حتى يتماسك ويصبح شكله كريمي. اخلطيه بارد هكذا قبل طبخه. الآن نضعه على النار تكون ضعيفة نوعا ما. بعد طبخ المكونين يصبح القوام هكذا. نتركه يبرد ونضعه جانبا ونحضر جل بذور الكتان الذي حضرناه قبل قليل. نقوم بتصفيته. نضع أولاً القليل من جل بذور الكتان كمية احتياجك. ضيفي لها ذلك الخليط الذي حضرناه من النشا ومسحوق الأرز. ضعي مقدار يكفيك لأسبوع، مقدار كريم. اخلطي المكونين جيداً حتى تحصلي على قوام كريمي.